الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه من الذنب الذي نعلم ومن الذنب الذي لا نعلم، إنك أنت بي أعلم، إنك أنت علام الغيوب. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا حنان ويا منان ويا ديان ويا قديم الفضل والإحسان يا الله، نسألك اللهم الأمان من زوال الإيمان، والعفو عما مضى منا وكان من الذنوب والزلل والخطأ والتقصير والعصيان. ونسألك اللهم أن تجعلنا ووالدينا والجماعة الحاضرين ووالدين وجميع المسلمين بمنك وفضلك وجودك وكرمك من عتقاء شهر رمضان، أو من عتقائك من النيران، أو من عتقاء هذه الليلة بحرمة هذه الليلة وبحرمة القرآن وبحرمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم سيد ولد عدنان. عافنا اللهم واعف عنا وعلى طاعتك عنا ووفقنا، نرجو لقاءك وأنت راض عنا غير غضبان، يا حنان ويا منان ويا الله. اللهم كما بلغتنا شهر الصيام فاجعل عامه علينا من أبرك الأعوام، وأيامه علينا من أسعد الأيام، واحفظنا اللهم فيه وفيما بعده من جميع الذنوب والآثام، يوم لا يرجى في سواك يا عليم ويا علام. اللهم لا تحرمنا من نبيك الشفاعة، واجعل التقوى لنا أربح بضاعة، وآمن خوفنا يا ربي يوم تقوم الساعة، وامنن علينا بالنظر إلى وجهك الكريم يا كريم ويا رحيم ويا الله. إلهي ربح الصائمون وفاز العاملون ونجي المخلصون، ونحن عبيدك المذنبون. أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا عفوك، فاعف عنا يا خير مسؤول وأكرم مأمون. آمين آمين، والحمد لله رب العالمين. نية الصيام يرحمنا ويرحمكم الله.